خوت السلام عليكم. واش فراسكم بلي واحد النسبه كبيره ديال الناس كانوا متبعين مع الطبيب ديال الدوله، مشاو باش انهم يدوزوا، اولا شي واحد مرض على غفله ومشى عند الطبيب باش يدوز ولقى التغطيه ديالو الصحيه متوقفه. واش فراسكم بلي شحال من واحد دفع الدواء ديالو باش يتعوض عليه، وملي مشى كيصور كيقولوا ليه ترفض لك الدوسي ديالك. علاش؟ لان عندك التغطيه الصحيه متوقفه. بطبيعه الحال منين كنهضر على التغطيه الصحيه كنهضر على امو تضامن اللي بالمجان، اللي اي واحد يستافد منها بالمجان. وهاد المره كنهضر على الناس اللي عندهم المؤشر مزيان، يعني المؤشر تحت العتبه ديال 9.329، يعني الناس اللي من المفروض انهم يستافدوا فابور وفعلا راه كيستافدوا فابور. دابا غادي تخربق غتقول لي كيفاش التغطيه ديالهم الصحيه فابور ومن حقهم يستافدوا فابور ولكن لقاو التغطيه الصحيه ديالهم متوقفه؟ الجواب فايت شرحته لكم، فايت سبق لي بارطاجيته معكم، لكن للاسف يد وحده ما كتصفقش كيف كنقولوا. الفيديو ما تبارطاجاش كيف بغيتو يتبارطاجا، وكنت عارف بلي غيجي واحد النهار غيوقع هذا المشكل. الاخوه الله يجازيكم بخير، ردوا بالكم بزاف ديال الناس اللي عندهم في راسهم باللي يكفي ان جاه المؤشر تحت العتبه ديال 9.329، يعني جاه مؤشر مزيان كيقول لك صافي راه مباشره غيطلقوا لي التغطيه الصحيه، او لا ما فراسوش كاع باللي هاد التغطيه الصحيه راه كتوقف، كيقول لك صافي جاني المؤشر مزيان صافي ما خصني ندير والو. لا الاخوان، ضروري ما خاصك دير واحد الخطوه جد مهمه، وهي طلب الاستمرار في التغطيه الصحيه. وهذا الشيء اللي كيوقع لك ملي كتمشي تدوز في شي مستشفى ديال الدوله، كيقولوا لك سير اخويا للسيبر او سير للمكتبه، وضروري خاصك تسجل باش تفتح لك التغطيه الصحيه. ما تدخلوش معك واش عندك المؤشر مزيان او لا كيقولوا لك سير للمكتبه. انت الا عندك المؤشر مزيان قل من 9.326 او 9.329 8 فاصلة شي حاجه 9 شي حاجه، المهم ما تفوتش 9.329. ضروري ما خاصك دير طلب استمرار في التغطيه الصحيه، وسبق لي شرحت هذا الشيء في الفيديو. كتدخل الموقع ديال www.amotadamon.ma كدير طلب استمرار في التغطيه الصحيه. ما عرفتيش غتهز الوريقات ديالك وغتمشي شي مكتبه وتقول لي خويا دير لي طلب استمرار في التغطيه الصحيه. هذا الطلب استمرار في التغطيه الصحيه كيخص الناس اللي عندهم المؤشر مزيان، ماشي الناس اللي عندهم المؤشر فوق العتبه، حيت الا كان عندك المؤشر فوق العتبه ولو انك كدير طلب استمرار في التغطيه الصحيه كيبقى دائما في طاول المعالجه وما كتفتحش لك التغطيه الصحيه، يعني كيبقى مبلوكي. افضل كيف سبق لي شرحت حتى يهبط لك المؤشر هذيك الساعه دير طلب استمرار في التغطيه الصحيه. الله يجازيك بخير، ما تخليش الفيديو عندك، راه اقسم بالله العلي العظيم شحال من واحد اللي تواصل معايا قال لي خويا عمر راني جاني المؤشر مزيان، وراه مين مشيت نقلب في السبيطار قالوا لي راه موقفه لك التغطيه الصحيه وما كانش من حقي ندوز، وقالوا لي خاصك تخلص داكشي. علاش؟ الله يجازيك بخير بارطاجي الفيديو. راه ملي كنبارطاجي معكم شي فيديو راه دائما كنقول لكم تنبارطاجي معكم التطبيقي ماشي غير الشفوي، ما تنبقاش غير نشرح لكم، كنقول لكم شي حاجه اللي وقعت للناس. الله يجازيك بخير بارطاجي الفيديو ما غتخسر والو، فالدال على الخير كفاعله. دمتم في رعايه الله وحفظه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وموضوع جديد. الله يعاونكم.